شوية كرامه، ما عادش تجيونا tout simplement. هاو نحكي معاكم باحترام، معناها انا نشجعكم ونشد على ايديكم، وان شاء الله الشعب يسمع كلامكم، لا تجيو لا للسياحة ولا باش تداويو. انا معكم، وهاني تو قاعد نعمل معكم في حمله، وشهر الحملة هذيا. ما عادش تجيو، ما عادش تجيو. في الكورونا تسكرت الحدود 3 سنين، والحمد لله الشعب التونسي عايش لاباس عليه. في التاريخ تونس الكل صاروا برشا ازمات، وديما الشعب التونسي لاباس لاباس، ناكلوا ونشربوا ونعملوا سياحة في بلادنا، وكي نمرضوا في بلادنا، الحمد لله. لذلك هاني باش نحكي بكل احترام، ان شاء الله الشعب يسمع كلامكم وما عادش يجيو لتونس. خلينا ناخذوا اربع كعبات صافين، خلينا بربي نشيخوا في بلادنا. واصلوا في الحملة وأنا معاكم، وإن شاء الله ما يجيو كان العباد اللي بالحق ومتربية. ثم عندنا المغاربة متربين، عندنا المصارى متربين، عندنا جماعة الخليج متربين، ديما يقولوا الكلام الباهي، خاطر في كل بلاد تلقى الباهي والخايب، لكن ديما السايح المتربي واللي عايش في خير، surtout اللي عايش في خير، كي يجي لبلاد اخرى يمشي سياحه، ديما يذكر الحوايج الباهيه في البلاد هذيك، ما يذكرش الخايب. والتوانسه كيف كيف، كي نمشيو نحن نسافروا ديما نذكروا الحوايج الباهيه. لذلك نعاود نقول ان شاء الله الحملة ذي نتاعكم تنجح، وكان عندكم كرامة ما عادش تجيونا، خلينا.